وفضل التفاهم مع قادة الثورة الجزائرية على أساس تعهد خطي موقع من طرف السيد فرحات عباس بوصفه رئيس الحكومة الجزائرية المؤقتة. ومما جاء في هذا التعهد إن الحكومة المؤقتة للجمهورية الجزائرية تعترف من جهتها أن مشكلة الأراضي التي أقرت فرنسا حدودها بصفة جائرة سيتوصل إلى حل في شأنها عن طريق المفاوضات بين حكومة المملكة المغربية وحكومة الجزائر عندما تحصل الجزائر على استقلالها. Je poserai la question aux Algériens en tant qu'ils sont des individus, car depuis que le monde est le monde, il n'y a jamais eu d'unité, ni à plus forte raison de souveraineté algérienne. احنا الجزائريين مؤلفين بالهبال هذا وعايشين في الهبال هذا كأننا يعني في دار المخلين عقليا، انازيل دو فو، يوريونا باللي مستقبلنا هو ماضينا. اما انا تساءلت كي شفت الصور قلت واش راهم يفكروا فينا هاد السفراء تاع امريكا فرنسا بريطانيا كل الدول اللي تشوف الصور يقول لك شعب مهبول، هذا شعب مهبول. العربي عاود نضلق طلع. هذا الشعب يعني راهو يشوف الماضي، ما عندوش مستقبل، ما عندوش صور حول المستقبل يعطيها لنا نشوفوها. Carthaginois, Romains, Vandales, Byzantins, Arabes de Syrie, Arabes de Cordoue, Turcs, Français ont tour à tour pénétré le pays sans qu'à aucun moment et d'aucune façon il y ait eu un État algérien. الله أكبر عليك! فأنا من حقي إلا كنتي أنت ما كتحشمش على راسك